فتحنا المقطع من أول وجديد. طبعا المقطع قسمناه لبثين. طبعا كالعادة إن أسلوب النينجا أهم إشي. صحيح عندي البطل مستوى 8، ولكن بسبب النت ما راح نعرف نلعب. يلا المرة اللاعبين يعني عم يخلصوا بسرعة، راح نختصر شوي. طبعا هون كلانسي بيحاول يجمع السوبر. هون انتقلنا لهاي الفقرة. يا أخي أكره اللاعبين اللي يضربوا عليك هيك يكشفوك. طبعا هو خاف يكونوا ودانين، لأن اللاعبين الصراحة أنا ما أقصد إنه متابعيني، أغدر منه ما في. طلع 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 الغدر طلع. هون معنا الجولة هاي الثالثة. طبعا أنا ما توقعت هيك راح يكون المقطع طويل بالشكل. أنا بركي دقيقة دقيقتين هيك يكون، بس إحنا حبيت هيك، أحب إنه المتابعين ينبهروا هيك قناتي. لا لا، انتبهوا. طبعا شباب من ليلي، لأنه أغدر منه ما في. طبعا راح أوقف المقطع، بس خلونا نفوت هون. طبعا شباب لا تنسوا اللايك واشتراك، وتشوفوا مقاطع دي ربما تفيدكم. في جوائز وفي طريقة كيف تجيب جواهر، في كتير طرق. طبعا هون ميكون مبين عليه متل ما نقول أكلنا ملح كندر. متل ما قلت لكم أكلنا ملح اكروه. وهاي يا أخي أنا الفأر الأعلى الأعمى بيب بيب. معنا هاي الجولة، والله نسيت، يمكن الثالثة الرابعة من الفرتي. دائما شباب تروحوا تخبوا أسلوب النينجا أفضل شي لرفع الكؤوس. طبعا مو أنا حالي إني أرفعه 9 10 هيك شي. أكيد أول شي كان هدفي إني أرفع رانك 25، بس لازم مستوى 11. بس صرت خليه رانك 20 وأرفع رانكات 20 جديدة يعني. أحسن ما أوصلها 25، أرفع 20 أحسن من 25، يعني أوفر المصاري. طبعا شباب راح في المقطع. طبعا زي ما شباب أنا أعتذر منك لأني أرفض دعواتك، بس هيك أسرع. طبعا شباب أغلى صديق بالحياة ولا باللعب ولا بأي شي هو زعيم الأشباح. المواجهة الحاسمة. طبعا أنا راح أروح كالعادة. باي باي. دايما ما تصبحوا تكونوا كانوا وهاي. ممكن بعض اللاعبين المحترفين يقدرون هالشغلة. خلوني بس شايل نقاط هو لجلدة جلد. طبعا شباب باقينا 49 كأس لحتى نوصل ال شو اسمه الرانك 15. وهذا هو زي الأشباح. حط لهم قلب هيك. اها هاي شايفين النقطة البيضاء. طبعا أنا ما قصدي إنه زعيم الأشباح إنه ما يعرف يلعب وهاي، بس طبعا بسبب النت. تعرف النت أهم نقطة، لازم النت لازم يكون عندك أسطورة. نزلوا برنامج هذا المكتوب هيك 4 وحدات يفيدكم يا شباب. كالعادة لا لا لا، المرة واحد مسوي لي طعم وأنا مسوي له طعم. أعوذ بالله يا رجل. ابلع ابلع يا نوب. أنا حمار. بس نختص هيك السرعة. طبعا شباب ما عاد أكرر تعلموا دائما من أخطائكم. إيه إيه إيه. شكا شكا مكة ماي. إيه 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 إيه. إيه. 5 زين. كلانسي مرة أخرى راح أوقف المقطع. حسيت إنه من السهل إنه من الصعب إنه عفوا هيك من الصعب إصابة مو بسبب حجمه. بس ليش هاي الدائرة الخضراء؟ طبعا ميكو. والله عارفك عارف.
هاي الدائرة الخضراء أو ما تسمى الحمراء، هذه إذا كان مهما كان حجم اللاعب سوف تصيبه، يعني هون مركز الإصابة. أنت يوم تلعب الجيم طبعا شباب راح نكمل. طبعا هون فتنا والصناديق معبية الساحة. طبعا شباب أنا ماني مهتم لا بصندوق ولا بطيخ ولا فار ولا شي. مو 3 قلب شايفين، لازم هيك مثلا. لاحظتوا انه اذا نوجه هيك الضربة على العدو مثلا او صندوق او شي راح يصير تدميج انه اعلى. حسيت انه مو اعلى بطل تجميده على القريب، على القريب. طبعا شباب انا راح انزل لكم مقاطع رفع كوس وهاي، بس طبعا هاي بداية. طبعا احنا بحاليا موسم دراسة، ما اقدر انه اقدم لكم مقاطع كثيرة وهيك شي. شباب راح نقطع المقطع بسبب طوله او هيك، مشان شي راح اقسمه اجزاء مثلا، مو الجزء الثاني هيك شي. هناك كيت طبعا خلونا نرجع. صار المركز الرابع، وطبعا راح انزلكم مقاطع لرفع الاتقان كبير. مثلا عفوا هيك نجيب كيت، يلا سلام كيت. انه كيف انه مثلا تجيب لقب وهيك. طبعا بعضكم يعرف وبعضكم لا، ولا تشوف حالك لعيب. راح نقطع هذا الفيديو والمقطع هذا. طبعا راح يكون الجزء الثاني.